حبوبات، كنتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه ديالي. كنبغي نشكركم بزاف على تشجيعاتكم ودعمكم ليا، خصوصا في الفيديو الاخير اللي درته مع الزوج ديالي. بالنسبه للبنات اللي ما شافوش غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. حتى هو فرح بزاف من يقرا الميساجات ديالكم، واخا ما كيعرفش بزاف العربيه، ولكن انا كنحاول نعلمه باش حتى هو يتعلم اللغه الدارجه، حتى هو المغربيه ديالنا، علاش لا. حاجه اخرى شنو بغيت نقول لكم اخر بغيت نقول لكم فوالا، الا بغيتو فيديوهات مع الزوج ديالي ندير لكم فيديوهات وحده اخرى، خليو لينا ان ميساج في اون كومونتير. دونك بالنسبه لهذا الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي يكون اول ديكوراسيون. انا كنبغي بزاف لا ديكوراسيون، عزيزه عليا نجدد ديما لا ديكوراسيون ديال الدار ديالي. دونك اون جينيرال كنبدا لا ديكوراسيون ديال الدار تقريبا جوج خطرات في العام، باسكو في البرد كنبغي ندير لا ديكوراسيون تكون تري كلير، لي كولور يكونوا كيفاش غادي نقول لكم، يكونوا تري دو فوالا. وبالنسبه للصيف والربيع كنبغي ندير دي كولور يكونوا فيف اي فيتاميني. دونك هانتوما غادي تشوفوا لو ستيل اللي انا كنبغي غادي نوريه لكم. دونك لا فيديو ديالنا ديال اليوم غادي تكون مقسمه على دو بارتي. لا بروميير بارتي غادي نوريكم داكشي اللي خديت البيت النعاس لا شومبر كوشي. لا دوزيام بارتي غادي يكون فيها داكشي اللي خديت للصالون ديالي وشي حويجات خديتهم للكوزينه. اي فوالا. دونك على بركه الله. وي نسيت، دونك غادي نخلي لكم لي ليون ديال كاع داكشي اللي خديتو، غادي نخلي لكم اون بار دانفو. انا هادشي اللي خديت تقريبا من ميزون دو موند، من خديت شي حويجات من تاتي، هذاك شويه لا ديكوراسيون ديال لا كويزين شي شويه، من كوا دوطخ اشيم. فوالا اشيم مؤخرا اكتشفت بانهم كيديروا لا ديكوراسيون ديال الدار، وتخديت من عندهم شي حوايج سورتو للصالون ديالي. دونك انا غادي نوريكم هادشي كلشي اون ديتاي. دونك ا تو سويت. اول حاجه خديتها من ميزون دو موند هي هاد لو طابلو هذا اللي داير على هاد الشكل هذا، فيه لو غري اي لا كولور توركواز تري كلير. فوالا بحال هاد الشكل هنا. ان توكا انا غادي ندير لكم لي فوتو في الاخر ديال الفيديو، غادي نحاول ندير لكم ان بيتي ابيرسو على لو ريزولتا، الشكل النهائي ديال لا ديكوراسيون اللي خديت. انسويت خديت هاد المخده هادي كبيره حتى هي من ميزون دو موند. لو توشي ديالها لي تري دو، دايره بحال الفلور. و خديت منها جوج. هذه كدير تقريبا وي هذه كيدير 19 اورو 99، دونك تقريبا 20 اورو هي والمخده اللي وسط منها. باسكو كاينين شي مخدات توصلت لاكاس وقالوا لي اون فيت سي با لو بري فينال، خاصك تخلصي مازال لو بري ديال المخده اللي في الوسط. دونك جاتني ان بو شير، مي بون جي با لو شوا، خديتهم كوميم. دونك فوالا هادو هما المخدات اللي قلت لكم، هذه هي المخده اللي قلت لكم عليها. دونك خديت جوج من هادو صفيفرين، عجبتني بزاف لا كولور. فوالا نفس لا ماتيير كو هادوك لي زوريي اللي وريتكم، مي صغيرونين عليهم. دونك عجبني بزاف هاد اللون هذا. هادو دايرين ب 11 اورو غير لو تي دوريي، وعاد كتخلصي 5 اورو في المخدات اللي في الوسط اللي فيهم اللوات. دونك هادو خديت منهم جوج. انسويت خديت هاد المخده هادي حتى هي باسكو جادور ميموزا، كتحمقني بزاف هاد الوريدات هادو كيعجبوني بزاف. دونك خديت هاد اللون هاد الشكل هذا. هادي حتى هي خديتها ب ما عقلتش بزاف، جو بونس بلي 15 اورو غير تي دوريي، و5 اورو المخده ديال لاوات. لا ميم كام خديت هاد التي دوريي هذا اللي فيه سامر، فوالا باش نبدل مره لا ديكوراسيون. دونك جاي على هذا الشكل، فيه حتى هو لو توركواز. دونك غيتماشى مع المخدات الاخرين باش نبدل مره. ensuite qu'est-ce que j'ai pris. دونك خديت بزاف ديال لي فاز باسكو انا تيحمقوني بزاف لي فاز. الا كنتو شفتو بالنسبه للبنات اللي سولوني في لا ديرنيير فيديو اللي كنت درتها انا وراجلي، دونك انا نخلي لكم لو لين اون بار دانفو. وكاينين بزاف البنات اللي عجبتهم لا ديكوراسيون اللي كانت فوق الشوميني. دونك فوالا انا غادي نوريكم هي كلشي خديتو حتى هو من ميزون دو موند. دونك نبداو بهذا الفاز هذا الكبير اللي خديتو ميزون دو موند اللي كيدير 12 اورو. فوالا. وخديت معاه هاد لي برونش ديال الميموزا
كل برونش جو بونس داير شي 10 اورو جو بونس. دونك خديت غير جوج. تروف كو سي تري جولي كوم سا. الا كان عامر غادي يجي مشارجي بزاف دونك خديت غير جوج. اونسويت خديت معاه هاد الفاز هذا اللي كيتماشى حتى هو معاه بنفس لا كولور ديال المخدات ديالي باش تجيو الالوان متناسقين. عزيزين عليا انايا ندير الالوان متناسقه في لي شومبر ديالي ولا في لا ديكوراسيون ديالي اون جينيرال. اونسويت خديت هاد لو فاز هذا. بون غادي نحطها دابا دونك خديت هاد لو فاز هذا اللي حتى هو في نفس الشكل ونفس يعني نفس لا كوليكسيون. خديت هذا داير ب 6 اورو وهذا وي هذا جو سي با واش قلت لكم الثمن ديالو درتو ب 6 اورو. فوالا غير شكل مختلف وعجبني بزاف هاد لو ستيل هذا. ديت هاد الشمعه هذه اللي حتى هي في نفس الشكل ديال لي فاز زوينه. هذه كنت باغا ناخذ جوج بحيث عندي لي سوبور هادي اللي كتشوفوهم من مورايا ديال اللي خديتهم من ايكيا وكنت باغا نحطهم فوق منهم اي مالوغوزمون لقيت غير وحده. حاولت نكوموندي الثانيه مي امبوسيبل دو لا تروفي دونك فوالا. دونك جو في اسيي دو شيرشي في دوطخ ماغازان الا لقيتها علاش لا. ensuite خديت هاد لو بتي بوجوار هذا فوالا في نفس لا كولور ديال هاد الفاز هذا. سي ان توركواز تري كلير عجبني بزاف. سي كولور باستيل. ومن بعد خديت هاد لي فيوز هادو باسكو كانوا عندي دي فيوز بويض ويعني سهرتهم لينا مؤخرا دونك دوكو جيتي اوبليجي باش نشري حتى لي فيوز. ومني شفت هادو دونك عجبوني حتى هما وقلت علاش لا ما ناخذهمش. دونك هادو كيديروا 15 اورو توجور من ميزون دو موند. هاد لو بيتي رونجمون ديال لي بوكان ولا تقدروا ديروا فيه حتى لي باليت ديالكم دو ماكياج. انا فرانشمون بغيت نحطو فوق لا طابل دو شوفي ديالي باسكو كنحط فيه لي بوكان ديالي اللي كنقراهم بالليل. دونك فوالا جو تروف كو سي très joli. Voilà comment il est doré. Fait style, je trouve que c'est un style arabe. Le dessin il est oriental. Voilà. Donc on a dit comme le lien ديالو منين تشريوه en barre d'infos. C'est toujours maison du monde هذا. Toujours même maison du monde. Quoi d'autre خديت عاوتاني هاد لو سوبور هذا. C'est un petit bougeoir ديال toujours maison du monde. Il est à 8 euros. Voilà, c'est jaune. عجبني الشكل ديالو سي تري جولي في شكل وريضه. وخديت هاد لو بيتي وازو جو تروف ترو ميون حتى هو من ميزون دو موند ب 3 اورو. خديت عاوتاني هاد التفاحه هادي سي ترو ميون. خديت هاد التفاحه هادي عجبتني بزاف. كاين لقيت بانهم في اشيم هم حتى هما دايرين نفس الشكل ولكن عندهم الكبيره ديالها. مي بون انا جو تروفي سا سي ترو مينون. دونك خديت غير الصغيره فوالا كتحل بحال هكذا. فوالا هادي بغيت نحطها فوق لو رونجمون ماكياج ديالي. دونك الا بغيتو نوريكم اون فيديو ندير لكم اون فيديو سبيسيال رونجمون دو ماكياج ما تنساوش تكونوا ليا اون كومونتير. دونك ابري خديت هاد لو بو هذا اللي درت فيه ديجا درت فيه لي كيلكو فيرني ديالي اللي خديتهم مؤخرا. دونك فوالا سي اون دوري جاي هاد الشكل هذا سي تري جولي. فوالا هذا خديتو ب 10 اورو. هاد لا كوليكسيون هادشي كله اللي وريتكم تقريبا من لي كوليكسيون جداد ديال ميزون دو موند. دونك غادي تلقاوهم موجودين في جميع لي ماغازان ميزون دو موند. و جو بونس ميم بلي كاينه ميزون دو موند او ماروك الا خفت نكتب باسكو كانوا بدلوا كانوا حيدوا غالري لافايت اللي في موروكو مول جو بونس سي سا اللي كاين في كازابلانكا. كانوا حيدوا غالري لافايت وداروا بلاصتها تاتي اي ميزون دو موند. دونك فوالا نتوما تكونفيرميو ليا او ميساج واش هادشي بصح ولا لا ولا انا ما بقيتش كنعقل. دونك فوالا البنات هادشي اللي تخديت لا شومبر اكوشي. غادي نحاول ندير لكم دي فوتو في الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الشكل النهائي. ودابا ندوزو الاشياء اللي خديتها للصالون ديالي. اول حاجه خديتها اللي فريمون عطاتني فكره بالنسبه للون اللي بغيت ندير في الصالون ديالي. دونك جي ان غران كود كور بهاد المخدات هادو فوالا اللي تخديتهم من اشيم. يلا كانوا جابوهم وحطوهم وغير شفتهم جي فريمون ان غران كود كور. كانوا البنات بزاف اللي عجبوهم في الانستغرام اللي كيتبعوني كنت درتهم في لا ستوري وحمقوكم بزاف. دونك هما دايرين على هذا الشكل هذا جاي بحال ان ستيل اورينتال بحال ستيل مغربي
عجبني بزاف بزاف. دونك مع هادو خديت تقريبا 3 من هادو كبيرين، هادو دايرين ب 20 اورو الوحده. ومع هادو خديت دي كوسان اللي صغيورين. دونك هما نوريكم غير لي تيدوريه، انا مازال ما عمرتهمش. دونك خديت في البيض اللي غادي يتماشى معاهم، خديت هاد الكولور في البيض، وخديت هاد لا كولور هادي حتى هي في لو روز باستيل اللي كيشبه لو تيدوريه. دونك هادو كاملين من لا ميم غام، لا ميم كوليكسيون اللي جابوها. وخديت هاد لو تيدوريه حتى هما، خديت جوج تقريبا من الوحده. هادو جون موتارد، هذا اون فيلور فوالا باش نبدل ان بو على لوتر ستيل. دونك خديت هاد لا كولور هادي. خديت هاد الزريبيه هادي اللي زوينه حمقاتني بزاف، اللي في الكري وفي البيض، خفيفه وسهله حتى في التنظيف. سورتو انايا اليرجيك وازماتيك، دونك ما كتحملش بزاف مع الزرابه اللي ثقيلين بزاف. هذه اللي تجيني ساهله نصبنها في لا ماشين لافي، خفيفه فوالا ها هي صغيره. دونك فيها مترو 40 على 70. كاينه اون اوتر ميزور فيها جو بونس شي 2 متر ونص. جو بونس فيها 2 ولا 3 ديال القياسات هادو. وكاينين بزاف ديال الشكالات، كاينين في الغوز، كاين في التوركواز، كاين في لو جون اوسي. دونك انا كنت جبت في الاول في لو جون وما عجبنيش بزاف، باسكو انا عندي لو باركي، عندي الاثاث ديال تقريبا الدار كلها عندي بيضاء، كنحماق على البيض سورتو في الاثاث. كيعطي للدار واحد جو سي با كومون نشرح لكم. بون انا البيض في الاثاث كيريحني نفسانيا، وحتى في الاضاءه كتكون عندك الدار ديما ضاويه، وديما واخا يكون عندك لي بياس صغيورين مع الاضاءه ولا الابيض كيكبر لك لي بياس. دونك فوالا هذا بوتي استوس من عندي. فاش كنت انا حامله، بون جو بونس بلي لا بلوبار البنات لي مامون كيكونوا حاملين كتجيهم هذيك لا فيفر ديال خاصني نبدل الاثاث ديال الدار، خاصني نبدل لو شونجمون، نبدل لا ديكوراسيون. انا ما جاني على البيض، بدلت الاثاث ديال الدار كلها وبدلت اللون ديال الدار كلها. لو باركي كان عندي في لو مارون صبغته بالبيض، دونك دابا بدا شي شويه كيتقشر، دونك عاد خصني نعاود نصبغو. دونك فوالا حتى لي مور كانوا عندي، ما كانش عندي هذا اللون هذا، كان عندي دوطخ كولور. دونك ودرتو في لو غري تري كلير، جيم بيان هاد لا كولور هادي. دونك رجعوا للموضوع ديالنا. دونك قلت لكم هاد الزريبيات هادو زوينين بزاف وخفيفين وسهلين، سورتو اللي كانوا عندكم الوليدات كيوسخوا اي تو سا، دونك ساهلين في التصبين. دونك كديرهم في لا ماشين لافي، سي تري براتيك دغيا كينشفوا. و فوالا اونسويت كيسكو جي بري، خديت هاد لو بليد، خديت هاد لو بليد هذا من ميزون دو موند اللي داير شي 40 اورو جو بونس. خديته في الصفيفر فوالا بحال هكذا، عجبني هذا حتى هو نفس لو ستيل ونفس ان بو يتماشى ليا مع لي تيدوريي اللي خديتهم. دونك فوالا هذا بغيت نحطو غير فوق لو كوان ديال لو فوتوي ديالي. ابري جي بري هاد الصوينيه هادي اللي حمقاتني بزاف. خديتها من ميزون دو موند فوالا، اللي دايره على شكل فهاد الكري تري كلير، كتمشى مع لا ديكوراسيون ديال الصالون ديالي. هادي شفتو عاد كانوا جابوها باسكو شحال هادي كنت مشيت للميزون دو موند لقيتهم عندهم في الخضر، عجبني بزاف الديكور ديالها، ولكن الخضر ما كيتماشاش مع لا ديكوراسيون ديال الدار ديالي. دونك قلت بيان دوماج لو كانوا داروها لا مي اوغوزمون هاد الخضره ديال الله كانوا جابوهم تيحطوهم في لي غايون، وخديت هادي. دونك كاينين دوطخ تاي، وحتى كاينين ميم لي بواط ديالهم. انا بوتيتر نقدر نرجع ناخذ لي بواط ديالهم، مي خصني نشوف شنو غادي ندير فيهم. بون هذه زوينه عجبتني. بون تقدروا تحطوا فيهم لي بوجي، ديكوريو فيها لي طوبلاص ديالكم اي تو. دونك فوالا عجبتني بزاف. توجور في لا ديكوراسيون ديال الصالون خديت هذا لو كاكتوس هذا اللي عجبني بزاف البيبض. فوالا خديته من ميزون دو موند، خديته ب 15 اورو. فوالا سي تري على مود اون سو مومون هاد لو ستيل هذا. خديت معاه هاد لو بوتي كاكتوس صغيور المدور ب 10 اورو عند هاد الشكل هذا، هما اللي كنت حاطاهم هنايا غادي تشوفوهم في الفيديو. وهاد الصغيور هذا حتى هو خديته من ميزون دو موند ب 10 اورو. عجبني بزاف، فيه هذيك لي بتيت فلور في الدوغي من الفوق زوينين. انا غنحاول ندير لكم لي فوتو في الاخر ديال الفيديو. دونك وخديت
خديت هاد لي بتي فاز حتى هما من ميزون دو موند اللي في الغوز اللي كانوا محطوطين هنايا. فوالا خديت هاد لو بتي فاز هذا، وهاد هاد لو بوجو هذا تحطي لا بتيت بوجي هنايا. فوالا حتى هو في الغوز باستيل. وخديت هاد لو فاز هذا اللي كان محطوط غير هنايا، عجبني بزاف بزاف، حتى هو من ميزون دو موند، داير بشي 8 اورو، رخيص ماشي غالي بزاف. ودرت فيه هاد لي فلور اللي خديتهم من كازا، خديت دو بوكي، درت فيهم واحد في هاد لو فاز هذا والاخر في هذا. عجبني بزاف الشكل، ريغاردي سي تري جولي، فيه بزاف ديال الاشكال ديال الوريدات. انسويت خديت هاد لي كادر هادو من ليدل. فوالا دونك كيجيبوا بعض المرات شي اشياء زوينين ورخيصين. دونك انا ديك الخطره تقديت وعجبني هاد لي بتي كان هادو اللي بغيت نديرهم حتى هما في الصالون. فوالا سي تري جولي، جو بونس بلي كيكونوا في اكسيون حتى هما عندهم هاد لي ستيل ديال هاد لي كادر هادو. انسويت لوطرو جور راجلي كان كيتغدى وعجبو هاد لو كادر هذا، عرفني بانني كنحماق على لا تور ايفيل، كنسط عليها وخدا ليا هاد لو طابلو هذا. في الحقيقه ما عرفتش فين غادي نحطو، وانما عجبني بزاف. مشيت لطاتي السيمانه اللي فاتت ولقيتهم جابوا هاد لي بو هادو اللي كيتباعوا في ايكيا. دونك هادو بلي زاكروش ديالهم بحال هكذا. انا بغيت شي وحدين ندير فيهم لي بلانط ناكروشيهم في البالكون ديالي، كيجيو على هاد الشكل. دونك كاينين بزاف ديال لي كولور، كاين هاد لو غري هذا، كاين هاد لو بلو بحال هكذا، لو بلو باستيل. دونك هادو دايرين 3 اورو. فوالا هاد الشكل هذا. كاينين اللي فيهم هاد لو كروشي هذا، وكاينين اللي سامبل ما فيهمش لو كروشي. دونك كاينين بزاف ديال بزاف الانواع وبزاف ديال الاحجام، كاين شكالات بزاف بزاف في هاد الستيل هذا. دونك انا خديت منهم تقريبا 4، خديت 2 في الغوز بحال هكذا، وخديت في البلو سيل ولي غري. جو بونس كاين حتى في الخضيضر. ولا راني كنبوستي لكم بعض المرات ملي كنكون كنتغدى وكيتعجبني شي حويجه، راني كنبوستيها لكم في الانستغرام ستوري. دونك ما تنساوش تتبعوني في الانستغرام باسكو جو بوست تري سوفون. انسويت توجور شي تاتي خديت هاد الاناناسه هذه اللي عجبتني بزاف، سي ترو جولي. حتى هي في لو روز، بغيت نحطها في لو كوان ماكياج ديالي. دونك هذه خديتها ب 6 اورو، موجوده حاليا في تاتي. جو بونس بلي كاينه ميم تاتي في المغرب. ابري خديت هاد لو بوتي فاز حتى هو من تاتي، فيه لو غري اي لو روز، لا ميم كولور ديال لا ديكوراسيون عندي هنايا في الصالون. دونك جو سي با واش نديرو في الصالون ولا في لو كوان ماكياج ديالي، مازال ما عرفتش. من بعد خديت هاد لونسومبل ديال لي بو اللي جايين على هاد الشكل، كيتباعوا 3 صغيورين ديال لي بو في هاد لو بلاطو هذا ديالهم. بون لو بري ما عقلتش بزاف، مي جو بونس بلي ما فايتاش شي 5 ولا 6 اورو. هما متواجدين حاليا في تاتي، مازال موجودين. دونك فوالا جو سي با واش كاينين باغ انترنيت. ان توكا انا الا لقيتهم موجودين باغ انترنيت غادي ندير لكم لو لين في البار دانفو. دونك فوالا جو بونس بلي وريتكم تو. نو مازال. دونك خديت هاد لو بو هذا خديتو من ميزون دو موند، بغيت ندير فيه شي اون بلانط. دونك فوالا ربي غادي يدخل وغادي يكونوا لي بلانط بزاف موجودين. دونك خديتو فوالا، خديتو باش نحطو هنايا سوا سور لا شومني سوا في اوتر بلاص. دونك فوالا البنات، الفيديو ديالنا سالا اليوم، كنتمنى يكون نال اعجابكم. الا بغيتو هاد النوع ديال هاد الفيديوهات هادي ما تنساوش تقولوا لي اون كومونتير، و اوسي تشتركوا في الانستغرام ديالي. انا غادي ندير لكم لو لين ديالو في اون بار دانفو، باسكو كنبوستي بزاف في الانستغرام، وكان سورتو في لي ستوري. ما كنعرفش بزاف سناب شات، سمحوا لي، مي اون اتوندون نتعلم مليه كومون سا سباس. ما تنساوش تشاركوا في الانستغرام ديالي وفي لا ستوري، باسكو ملي كنتغدى وملي كنلقى دي بون بلون ولا دي ديكوراسيون زوينين ولا اشياء زوينين كنسجلهم لكم في لا ستوري ديالي. دونك فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال اعجابكم. بالنسبه للبنات اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي لاول مره، ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. كنبوسكم بزاف، كنقول لكم تهلاو فراسكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.